ما نعرفش إذا كان فماش une question ولا حاجة باش تسألوا فيها تسألوا عليها بارابور اللي شفناه آخر مرة. Donc avant de passer au contenu de ta séance تاع اليوم فماش حاجة من اللي شفناه آخر مرة ماهيش واضحة نعاودوا نشوفوها. C'est bon, monsieur. Ouais. باهي برشا. باهي je vous ai donné des exercices à faire. Donc قعدنا نورمالمون جمعتين كاملين، الجمعة اللي فاتت جا مولد، دونك قلت لكم باش تخدموا شوية. عطيتكم des exercices à faire. Donc ça a été, je crois, deux, la syntaxe, le langage PHP. Est-ce que vous avez rencontré des problèmes في des exercices معينين؟ ساعة شكون نخدم وشكون ما نخدمش tout d'abord. نعملوا نطلع على l'espace de dépôt نشوفوا شكون رجع وشكون ما رجعش. باهي دونك عندنا iz.uvt.tn. Donc le cours atelier développement côté serveur. Espace de dépôt. Donc on a 12 personnes qui ont retourné les travaux. Déjà pas mal. Franchement, واحد على pratiquement اللي موجودين توا معاهم. هي ديجا بعثت لي عندها مشكل في الكونت بعثت لي est-ce que vous avez rencontré des problèmes في des exercices معينين؟ فماش des exercices ما نجمتوش تخدموهم ولا ماهوش مفهومين؟ سلام شو سلام على صابرين جو كخوا. هاي صابرين. مسيو فما الاكزرسيس 8 في السيري الاولى ما فهمتش معناه شنو المطلوب بالضبط. نشوفوا مع بعضنا. وعندي كيستيون زاده مسيو على الغومبليساج نتاع التابلو. اسكو لازم ديما نعملوا ريتيرن التابلو هذاك ولا؟ خلينا اون باركور فيت في لي زينونسي مع بعضنا ومن بعد نشوف. دونك جوست جو ouvrir في بالي انا مصلحهم الكل نورمالمون. جوست جو دو شيرشي وين حاططهم لحظة برك. دونك كريكسيون تي دي. Voilà. Alors, je vais ouvrir le terminal. Donc, PHP et on laisse. Juste, je vais partager l'écran. Est-ce que vous êtes en train de voir le partage? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Donc, allez à la série numéro 1. Donc, pour chacune des variables suivantes, dites celle là. D'accord? Donc, le prix de la réponse, c'est bon. Donc, pour la première, c'est un valide à l'èche. Ça ne commence pas par le symbole de l'heure. Pour le deuxième, c'est valide. اللي من بعده
valide, malgré qu'il y ait un chiffre, mais c'est acceptable. Le nom de la variable peut contenir des underscores. نجم يكون فيه lettre chiffre underscore ما نجمش يكون فيه des caractères accentués, d'accord, وما نجمش يكونوا فيه des caractères spéciaux, d'accord. Donc les deux الاخرانيين هذوما ils ne sont pas acceptés والاولانيه كيف كيف. mais le nom de la variable نجم يكون فيه chiffre, lettre ou bien un tiré de 8. Donc je pense سهلين هذوما نتعداهم vite fait والا فما فيهم مشكل. الو وي مسيو ساهلين هذوما. سهلين. باهي دونك اكزرسيس خد لي l'exercice 6 donc avec les deux solutions. L'exercice 7 oui trop les filles un problème oui voilà. Donc le 8 on a écrire un programme en PHP qui permet d'effectuer une suite de tirages aléatoires d'une combinaison de deux nombres. Donc je t'amène un tirage aléatoire de deux nombres jusqu'à obtenir une suite composée d'un nombre pair suivi d'un nombre impair. يعني انت à chaque fois باش تجبد aléatoirement يا صابرين deux nombres, nombre 1 nombre 2. donc تقعد ديما تعمل في لي كومبينيزون حتىش تطيح في كومبينيزون شنو هي واضحه الحكايه. مسيو تنجم تعاود لنا شوي خاطر الصوت متقطع. Donc on va faire des tirages aléatoires, d'accord. tirage aléatoire يعني حاجه aléatoirement تلقاو فما الفونكسيون امتي جو كرو هكا تعطي راندوم نمبر امتي جو كرو اسمها فما راند زاد مسيو مانيش غلط هكاكا راند ريبليكيتد. باهي خلينا نتونر مع بعض. زوز هكا واحدة منهم يظهر لي ما عادش تخدم مانيش مثبت ان توكا اون فا فوار. باهي راند وامتي راند هم الزوز. لا والله الزوز يخدم جنريت راندوم فاليو. دونك الراند باش تعطيك راندوم انتيجر داكور والامتي راند سي ان راندوم ديجينير. بون لا ديفيرونس بيناتهم ما تقلقش فما زوز راند والامتي راند داكور. bref donc vous allez chercher un numéro aléatoire باش تعمل دي تيراج دو numéro aléatoire à chaque fois باش تعمل دو numéro 1 و numéro 2 واضحين حتى تو. اي واضحين مسيو. دونك تقعد تعمل في التيراج الياتوار تعاود وقتاش باش تقف لازم تقف وقت اللي تلقى النومبر الاولاني يكون بير والنومبر الثاني يكون امبير. هذه الكونديسيون اللي باش تخليك تقف. اما اذا كان جبتهم الزوز بير والا الزوز امبير والا الاولاني امبير والثاني بير مادام مانيش باش نقبلهم باش نتعدى اللي من بعد. سي بون واضحه الفكره؟ وي واضحه مسيو واضحه. باهي دونك هذايا كيفاش نخدموه. دونك اون فا انيسياليزي ان كونتور باش نعملوا اون بوكل دو باش نقولوا نومبر يكون امتي راند اون انكريمونت لو كونتور باش ناخذ النيميرو 2 داكور ومن بعد باش نعملوا ايكو نتاع نيميرو 1 ونيميرو 2. وقتاش باش نقف يلزم نمبر 1 مود 2 يكون ديفيرون دو 0 باش يكون بير داكور امبير بير بير. دونك اذا كان لقيت الثاني امبير كيف نعاود داكور. دونك هذه هي لا كونديسيون. دونك ا شاك فوا بيان سور نافيشي لي نومبر اذا كان لقيتهم بالكومبينيزون اللي حاجنا بها. دونك كيما لهنا دونك الاولاني بير والثاني بير
دونك لازم نلقى بير وبعده امبير. دونك هذاك وقتاش ناقف. دونك بير كيف لهنا زوز بير زوز بير زوز بير. دونك كلهم دي بير. اول مره جا واحد بير وواحد امبير وقفت. دونك لو ريزولتا a été obtenu en 8 coups على 8 مرات. داكور. واضحه الحكايه؟ وين شو واضحة. باهي. Les autres, c'est bon? Oui, monsieur. باهي. دونك هذايا لو كوريجي دو ليكزيرسيس. ما نعرفش اذا كان بور لي اوتر اسكو فماش اكزرسيس اخر مش واضح. Monsieur, l'exercice 6 في série 2. اكزرسيس قداش سامحني؟ 6 الأخراني. 6 الاخراني. باهي. أي مش شو هو السانك. هات نشوفوهم. انا نسيهم الحق. نثبتوا في السيري 2. هذوما باهي الكوريكسيون هكا ولا لا؟ Exercice 5. Donc l'exercice 5. Exercice écrire un script en PHP permettant de remplir un tableau associatif par les informations de 5 de vos amis. هكا ولا لا؟ هذا هو اللي نونسي ولا لا؟ اللي تحكيو عليه. Monsieur, le partage نتاعك أي. partage d'écran. باهي. تاو سي بون؟ Oui, monsieur. أي مش هذا الإكزرسيس. باهي. Donc, écrire un script en PHP permettant de remplir un tableau associatif par les informations sur 5 de vos amis avec comme indice les noms de famille, les noms de famille, et comme valeur les prénoms, les numéros CIN et les villes. Donc, je vais un tableau principalement les indices باش يكونوا هما les noms de famille اللقبات. في كل case شوف نحط 3 informations. Je نحط le prénom, le numéro CIN et la ville. D'accord? Donc, afficher ce tableau dans une liste HTML en utilisant la boucle for, la boucle for each et la boucle while. Donc, on a 3 boucles pour faire l'affichage. Donc, il y a l'exécution. Donc, il y a l'affichage. D'accord? Donc, la réponse maintenant. Donc, on dit un tableau que je vais déclarer. Donc, ismo ami. Je vais le numéro, le tableau. Donc c'est un array. الكاز الأولى هذا الانديس نتاعها. الكاز الثانية هذا الانديس نتاعها. الكاز الثالثة هذه. الكاز الخامسة. d'accord. Donc هذوما 5 كاز اللي في التابلو. سي بون حتى تو؟ وي مسيو سي بون. مسيو تنجمش تعملها شوية زوم ايه. سي بون. أي مسيو سافا. باهي. دونك في الكاز ناخذ الكاز الاولى باغ اكزومبل. هذا سي لانديس دو لا كاز.
شنو فيها الكاز كوم فالور؟ فيها ان تابلو. داكور، كاز في وسطها ان تابلو. التابلو هذايا شنو فيه؟ فيه 3 كاز، برينون، سي ان اي فيل. داكور، دونك كيف pour les autres. Donc un tableau associatif في كل كاز فما في وسطه un tableau associatif. Donc هذا ça vous montre la flexibilité اللي un tableau تنجم تحط فيه اللي تحب عليه انت. داكوردو؟ سي بون؟ ما سمعتكش يا تقوى. وي مسيو واضح. Ben, donc, pour chacun fait liste des amis, on va prendre le value, d'accord? On va afficher le key, اللي هو شنو le key بالنسبة لنا نحن؟ اللي هو le nom de la famille. Je vais l'afficher من الأول، d'accord? كيما نشوفوا في الافيشاج لهنا، j'affiche tout d'abord le nom de la famille. هاك بالأزرق تلقاوه من الفوق. D'accord? Donc j'affiche les noms de famille. Ensuite, je vais faire une boucle à le value اللي هي le deuxième tableau. D'accord? À chaque fois, je vais prendre un élément, je vais l'afficher. D'accord? مسيو Oui, يا نورهان. مسيو بلي تنجم تعاود لنا؟ شنو اللي مش واضح؟ مسيو من الأول خاطر الصوت مقصوص وما فهمتش يعني كيفاش علاش خدمتها بالطريقة هذه. الطريقة هذه اش معناها؟ برشا حس بحذاك نورهان. الطريقة هذه تقصد لينيسياليزاسيون تاع التابلو؟ أي مسيو سامحني في الليزات هاوك علاش؟ ميسالش. باهي شوف لهنا عندي دو بوسيبيليتي. لينونسي هنا حصرني في حاجه برك، اللي هو شنو لينونسي حصرني قال لي راهو لازم لي زانديس يكونوا لي نون دو فامي. داكور، دونك اوبليجي في التابلو الاولاني lorsque je vais déclarer le tableau, je vais le déclarer en utilisant les noms de famille comme indice. D'accord? إذا نعاودوا مع بعضنا l'exercice، خلينا نفهم. Ben, donc on va faire un autre dossier. Donc, correction, exercice 5, TD 2. Bon, new file, je vais mettre index.php. Donc bien sûr l'affichage مش باش يكون كيما اللي شفتوه الاخر، دونك مي ماهوش مشكل. اعطينا دونك لهنا جو في ديكلاري ان اللي فيه ليستا نتاع لي زامي. دونك هذايا اللي معايا حتى توا سي بون. أي مسيو. دونك التابلو هذايا شنو باش نعمل فيه هنا يا نورهان؟ لازمني جو ديكلار 5 امي هكا ولا لا 5 فريندز، كل كاز من لي كاز باش نحط فيها ان امي. داكور، الانديز شنو باش يكون نتاع كل كاز؟ هو النون دو فامي نتاع لامي هذايا هكا ولا لا؟ أي مسيو هكاك. دونك انا الانديس الاولاني باش يكون عيادي. دونك هنا جو في ميتر لا فالور اون بعد تنشوفوها الفالور شنو باش تكون. داكور، دونك باش نحطها زيرو تو. نون دو فامي ثاني باش يكون باغ اكزومبل بن عمر. خلي الفالور. نون دو فامي ثالث باش يكون شراد باغ اكزومبل.
لي زيرو هذوكم نرجعوا لهم من بعد دونك جوست باش ما يخرجليش دي زيرو دونك انسويت عندنا نبقوا مسيو مسيش تعملنا شوية زوم باللي اي صابرين شبيك على الزوم يا صبري الليكرون يصير صغيرة النسبية باهي اي شكون ناخذ نختاروا شكون ناخذ مازال والهازية دونك هذوما لي فامي داكوغ حطيت كل واحد منهم في كاس هو النون دو فامي هذا شنو طلب مني في لي نون دونك قال لي اعمل انت لي زانديس سي بون كملناه باهي في الفالور تو شنو قال لي حط قال لي حط لي برينوم لي نيميرو تاعيان اي لي فيل دونك كل واحد فيهم باش نحط له في الفالور نتاعو ثلاثه حاجات شنو هي لا ستركتور كي مو بيرمي دو ستوكي trois choses ان تابلو hein allez ajouter un tableau pour chaque donc je vais remplacer les zéros par un tableau donc pour chacun de ces valeurs là pour chacun de ces amis là je vais créer un tableau pour stocker le prénom le numéro CIN et la ville هكا ولا باهي هنا عندي deux possibilités soit نستوكيهم هكا يعني نجي انا لهنا نقولوا راه عندي نورهان numéro CIN نتاعو وين تسكن يا نورهان مسيو كيفاش سامحني ما سمعتكش مسيو وين تسكن نورهان بنزرت باهي donc Ben Amour Oumaima donc le nom c'est Oumaima le numéro c'est Yen on coulera هذا d'accord ou l'adresse وين Oumaima l'adresse أريانا مسيو Ariane شراد قولوا راهو لو نيميرو سي ين شوف وين تسكن يا رائد جرجيس مثلا جرجيس جاب صابرين donc on va dire que le numéro c'est ين باش يكون هكا صابرين مازلت تسكن في راس جبل ولا بالنقل باهي مازلت مسيو باهي اي والهازي تقوى donc on va dire que c'est le numéro c'est ين تاع تقوى وين تسكن يا تقوى بيجا باشا دونك باهي برشا دونك هذه الليست دي زامي نتاع فهمنا donc on a l'énoncé j'ai stocké le nom de famille comme indice hein وفي الفالور حطيت 3 données اللي هما البرينوم والنيميرو سيان والفي سي بون هكا جاوبت على السؤال ولا ما جاوبتش يا جماعه est-ce que j'ai répondu à la question هكا ولا لا وي وي مسيو مفهوم دونك هذا في دي انديس وفي لي فالور عندي 3 دوني دونك حطيتهم في تابلو دونك اذا كان نحب نزيد جاميليور الخدمه نتاعي دونك التابلو الداخلاني هذا في عوض نحطه خاطر هذا التابلو الداخلاني سان تابلو اندكسي شوف اذا كان نجي نقول له لهنا فرانس شفناها الفردامس المره اللي فاتت ولا
لا مسيو. لا. ما شفناش الفردان. به الفردان شنو تعمل هذه تتذكروا الكونسول لوج في الجافا سكريبت، تبدا عندك اون فاريابل تحب تشوف شنو فيها ولا ما تعمل لها كونسول لوج، عملوها في الجي اس هكا ولا لا؟ وي. دونك هذايا كيف في البي اتش بي نعملوا فردان وشنو كوم دوني. داكوغ ما نستعملوهاش في الخدمه في الافيشاج، نستعملوها وقت الديفلوبمون باش نفهموا لي كونتوني دي فاريابل. داكوغ دونك نمشي نحل السيرفور نتاعي. دونك السيرفور ماهوش محلول، لحظه برك نحل الوامب. Donc je vais ouvrir le WAMP, نمشي لللوكال هوست. DSI 21 2021. Donc هذايا dossier. Donc correction exercice. تعطيلي تقول لي راهو عندك تابلو فيه 5 كاز. الكاز الاولى الانديس تاعها هو عيادي. داكوغ شنو فيها الكاز هذه؟ فيها ان تابلو. شفتوا التابلو الداخلاني؟ دونك شنو هما لي زانديس نتاعو؟ سي 0 1 2. D'accord, c'est la même chose pour tous les tableaux الداخلانيين. اسوسياتيف الكبير هذايا اللي هو فرانس سي ان اسوسياتيف في كل كاز ان تابلو اندكسي. داكور دونك في كل كاز عندي ان اري اندكسي. داكوردو سي بون. وي مسيو. دونك مسيو هذايا وي. لي زانديس 0 1 2 نجمو نبدلوهم بالنوع والبرينون والفيل هكا. يعطيك الصحة. دونك هذايا سي اون بوسيبيليتي. اما بوغ اتر بلوز افيكاس نعمل ان تابلو اندكسي هذوما نحطهم في ان تابلو اندكسي. علاش ان تابلو اسوسياتيف؟ سامحني، علاش لو تابلو اندكسي؟ باغ اكزومبل قدام كل برينون باش نرجعوا للستار باش نقولوا راهو لهنا عندي لو برينون. فهمنا؟ لو سي لهنا راهو عندي لا فيل اسوسياتيف. سامحني الكبير فيه 5 كاز، كل كاز منهم فيها ان تابلو اسوسياتيف. اوكي دونك هذايا كيفاش خدمت انا في الكوريكسيون. داكور دونك ان تابلو فيه 5 تابلو. سي بون نورهان؟ باش كان نورهان بيان سور ناس ما سمعتكش يا نورهان. اي ولا لا قلت؟ سي بون يعطيك الصحة. باهي باهي. Donc, pour l'affichage, qu'est-ce qu'il nous reste à faire? Pour l'affichage, il suffit de faire une boucle. Donc, les boucles, c'est bon, تعرفوهم. Donc, نعطيكم une correction بالبoucle for each. بالنسبة للوايل et le for نتخيل المشكلة. Donc, المشكل لقيت في الديكلاراسيون تاع التابلو سي صح؟ اي مسيو في الغومبليساج كيفاش اسمه نخليو. فيا. اي مسيو وي. دونك لو رومبليساج حط لنا اون سول ريستريكسيون اللي هي لازمك تحط لي نون دو فامي على لي كاز الاولانيين تاع التابلو الاولاني. دونك هيك براتيكمون سي لا سول ريستريكسيون. مفهومه توا جيسبر.
أي monsieur C'est مفهوم bon c'est oui باهي برشا باهي l'exercice الآخر أنا اللي قلت لي عليه 6 monsieur 6. هم؟ 6 Donc, l'exercice 6 les PHP tableau associatif par les couleurs préférées de 5 de vos amis, le nom comme indice, la couleur en anglais comme valeur. علاش la couleur en anglais لهنا ترى شكون يقول لي؟ باش نعملوا نستعملوهم تابلو بعد في اسوسياتيف بالتالي نفس باش نستعملوها في السي اس اس يعطيكم الصحه باش نستعملوا نفس الكولور في السي اس اس باهي دونك افيشي لو تابلو دون ان تابلو اتش تي ام ال دونك هنا يوتيليزي جي كويري هذه اش عندكم فيها ماكمش تقرا انتم محمد في الفرونت في الفريم ورك فرونتان فريم ورك كوتي كليون قاعدين تقراو عند محمد ولي أي monsieur اي تقرا شنو عملتوا فيو جي اس بديتوا في الفيو فيو جي اس جي اس باهي برشا الاكزرسيس كنا نعطيوه وقت اللي كانوا يقراو فيو جي اس اون باراليل دونك انتم البارتي نتاع جي كويري نسيت ما قلت لكمش باش ما تقراو ليش حسابها انا جوست تخدموا البارتي الاولانيه وكهو وين المشكل اللي لقيتوه في الديكلاراسيون تاع التابلو كالعاده متخيل جي كويري أي في jQuery حتى لا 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 بارتي جي هذيك اش فيها لا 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 بارتي جي كويري ولات ما عادش تابعه البروجرام هذه بون سيري صحيح ذكرني راني عملت لا ميزاجور عندكم الحق غلطتي انا سامحوني نورمالمون راني عملت لا ميزاجور خاطر حبينا حبيت وقتها نربطها بالماتير الاخرى مي بون هاو الكود هذا سي لو كود pour le faire avec jQuery. D'accord? Mais pour vous, ça ne fait pas partie de votre programme. Hein. Donc, ça ne fait pas partie de votre programme. On peut le faire avec Vue.js si vous voulez. Mais bon. نجمش نعملها. وين وصلتوا في الفيو باي ذا واي؟ مازال اول سيونس ديجا عندنا المره اللي فاتت ماهيش بركنزان هي الماتير لا كل جمعه ما مش يعمل لنا رابيل بديتو جو كخوا عمل افيك اون ريفيزيون على الجافا سكريبت وال 6 والحكايه هذوك باهي نورمالمون قلت له بالكدا جافا سكريبت جو كخوا نو الصوت قاعد يقص لغار بالكونيكسيون ما فهمتش شنو الحل في الكونيكسيون قلت لقيتوا رواحكم سافا في جافا سكريبت ولا لا بون او موا نحكي جماعه اللي قريتهم انا صابرين اي سافا مسيو اي سافا مسيو اي سافا فما حاجات جديده فما حاجات جديده ولا لا صابرين قريتوا حاجات جديده سنه في الرابيل ولا لا لا مسيو نفس اللي نتاع لي فونكسيون فليشي نفس نتاع والاخرين لي زوتر اللي ما قراوش عندي اسكو سافا لقيتوا رواحكم ولا بارابور اللي قريتوه عاوناو grosso modo ça va juste des astuces جدد هكا باهي برشا donc il est très important وحاولوا vous le maîtriser خاطر تنجموا تسحقوا له برشا باهي لا بارتي جي كويري كيما قلت لكم هنا ماهيش خاطيه لواحد سي ان بروغرام اللي ما عادش موجود دونك سي توا بلوتو ولات فيو جي اس مي سي با دونك كان تحبوا اخدموه بالجافا سكريبت ناتيف داكور دونك هنا qu'est-ce qu'il va faire il va sélectionner le classe .color
دي اتش 3 اللي عندهم الكلاس عباره هي تعرف شنو هو السير هذايا عباره باش تعمل كويري سيلكتور اول هكا ولا لا هكاك ما مانيش غلط كيفاش مسيو؟ الجافا سكريبت ما فما كويري سيلكتور الجافا سكريبت ما فما كويري سيلكتور Oui, monsieur. ومن بعد باش نعمل اون بوكل فور ايتش على كل اليمون جبته شنو باش نبدل الباك جراوند كالر نتاعو كل اليمون جبته باش نبدل الباك جراوند كالر نتاعو اجت نخدموها مع بعضنا هذه نقرا جافا سكريبت ناتيف دونك هنا on va faire 0.3 correction exercice 6 TD 2 donc on va créer un index.php donc نحط فيه un code HTML exercice 6 TD2 هذا الكود PHP نتاعنا donc إذا كان نجيو نبدلو هذه هكا voilà donc هذه قاعدة نفيشي فيها d'accord هذا الكود qu'est-ce qu'il fait donc عندهم لسان d'accord معايا حتى تو c'est bon Oui, monsieur. donc à chaque fois qu'est-ce que je fais j'affiche الكي اللي هو الاسم نفيشيه في وسط الهاش 3 وجافكت la couleur comme ID d'accord نفكت الكولور comme ID donc هنا شنو باش نعمل on va ouvrir la balise script d'accord qu'est-ce qu'on va faire avec la balise script on va chercher les H3 d'accord donc je vais const H3 donc ça va être query selector all donc je vais chercher il y a la classe colors اسمعوا فيا ولا console.log شو اسمها الميثود نسيت انا مش كويري سيلكتور اول ولا دوكيمنت فون عندي برشا على الجافا سكريبت دونك هنا عطاني لي 3 نود نتاعي داكور هذوما لي 3 نو chacun de ces 3 nœuds h3.for each donc pour chacun de ces éléments donc je vais prendre à chaque fois un élément donc شنو باش نعمل عليه donc élément اللي جبته point style point background color كيك ما مانيش غلطة background color égal élément C'est normalement style 2 points. style de point Voilà.
ما عرفتش انا بدي هاني قاعد نجرب نشوف شنو باش تعطي لا لي دو ولا بوان في السي اس اس نورمالمون سي اس اس لا مشات ديجا هيك سي بون لا مازالت الفورمه لاباس لا ما هو في ال CSS هاك علاش نكتب اي ولا ال لا HTML تاعو. سي دو جافا سكريبت دونك ناخذ ليليمون باش نبدل له ستيل بجي اس فوالا دونك هذا ليكيفالون تاع اللي شفتوه بالجي كويري افيك لو جافا سكريبت داكور دونك هذايا l'élément de correction de JavaScript في عوض jQuery. Donc كما قلت je m'excuse j'ai pas fait attention اللي فما كلمة jQuery في l'énoncé باقي راني نبهتكم عليه. C'est bon? Oui. Ben. Donc bien sûr تلقاو الكوريجي نتاع les deux exercices اللي شفناهم. Donc انا بعث لكم كيف les deux fichiers هذوما. لحظة برك نقول لك. Donc نعملوا 02 TD1 plus 2 plus TD1. حطوهم كلهم لهنا. باهي الاندكس هذا علاش يحكي في وسط هكا تري بيان. دونك هذوما لي كوريكسيون لي دو كوريكسيون اللي عملناهم مع بعضنا. نعطيكم لي كوريكسيون دي تي دي اللي عندك كوبي بيست. دونك هذوما لي دو كوريكسيون نتاع لي تي دي اللي اللي عطيتو لكم باش تخدموهم كاملين اللي وريتكم الكوريكسيون تاعهم مخدومين افيك بوتس تراب. باهي يقعد التي بي هكا ولا Oui. دونك التي بي اسكو لقيتو فيه ان بروبليم بي اسكو باهي نعملو عليه طلة فيت فيه. دونك exercice باهي دونك تلقاو لي كود الكل عندكم. دونك هذوما خلينا نسكروهم هكا. نبدلو مسميهم خير. rename your correction نحط explication. باهي دونك لاتولي لقيتو فيه ان بروبليم قلتوا لي تسمعوا فيا بالله ولا نعرف فما مشكل في لا الكونيكسيون هذاك علاش. نعم مش بروبليم. ما لقيتش ما بروبليم. فماش بروبليم. فما شكون لقى شوية بركة مش الاكزرسيس الأول لقيت سوليوشن ما نعرفش يعني صحة ولا لا. باهي انتم شوفوهم فيت في PHP -s .php. Donc exercice 1. Donc on va طلع l'énoncé vite fait. Donc on va créer un dossier atelier 1. Donc on retourne هنا move atelier 1 الكود نتاع l'exercice. Donc bon معاه ناقص حاجة أخرى.
بون حاجه الاخرى ما غير نعملوها بطريقه اخرى وكهوي. لحظه برك خاطر مازلتو ما قريتوش البارتي اللي فيها انكلود هذه. نعملوها هكا نخرج معاها. Donc là, qu'est-ce que j'ai fait? Donc tout d'abord, j'ai créé un tableau pour les mois. Donc, اسمه mois. شنو فيه janvier, février, mars, avril, حتى آخر شهر. La différence avec ce tableau, c'est quoi? C'est que باش نفورسيه باش ما يبداش من الزيرو. D'accord? Donc كيفاش نفورسي un tableau باش ما يبداش من الزيرو؟ نعطي الانديس نتاع البروميير كاز. الكاز الأولانية إذا كان ما نحطش الانديس مش تبدا ورا الكاز الأولانية تبدا من 1. Donc automatiquement 2 3 4 5 هو ماشي. D'accord? Donc هنا je force le tableau كونه ما يكونش زيرو يمشي يكون initialisé من 1. C'est bon? يا جماعة. Oui, monsieur. باهي دونك علاه فاش باش تعاوني؟ مسمع نعم. مش صوتك مقطع ما سمعتكش تنجم تعاود لي؟ باهي إيناس. حاضر كنا في ان تابلو عادي. داكوغ في التابلو نجمو نستعملو السنتاكس نتاع الري ولا نستعملو الكروشي. باهي شنو هو اللي زايد في التابلو هذايا؟ هو فيه دي فالو اون فورسي لو تابلو بور كو لينيسياليزاسيون ما تبداش من الزيرو. يعني احنا باغ ديفو لو تابلو اندكسي يبدا من الزيرو هكا ولا لا؟ دونك جو في لو فورسي افيك سيت سنتاكس باش يبدا بالان مش من الزيرو. دونك كيفاش نجي في الكاز الاولانيه ونعطي d'accord. Donc إذا كان نعطي 1 comme on dit la première الثانية 2 3 4 donc لهنا الزيرو مش باش يستعمل. C'est clair? Donc je force l'initialisation في الزيرو ما تكونش في ال1. يعني التابلو ما عادش يبدا من الزيرو باش يبدا من ال1. C'est bon? Inès, c'est bon ولا لا؟ وي مسيو سي بون. باهي برشا. Je crois que l'indice 0 مش باش يعبيه tout simplement. انا ما حاجتي بال1 لهنا. داكوغ او ليو كو نبدا من الزيرو ونقعد نعمل في بلس 1 عندي لا بوسيبيليتي هذه زاده. دونك سوا نبدا من الزيرو وقت لافيشاج نعمل اندكس بلس 1 داكوغ والا نحط لي زيليمون نتاعي ا بارتير دو لا كاز نيميرو 1. دونك عندكم لي دو بوسيبيليتي. داكوغ يا جماعه. وي مسيو Oui, واضح. monsieur, c'est bon. باهي الصوت قاعد يقص برشا بالله. Ah, ça va, monsieur. باهي برشا. دونك من بعد qu'est-ce qu'on va faire? On va créer un tableau. Je vais une boucle for, d'accord? Ou la for each, اللي هو. On va afficher. On va commencer tout d'abord. Donc عندنا التيار بالبوكل pardon. Le TR نحلوه لبرا من البوكل. D'accord? ونسكروه بعد ما توفى البوكل. À chaque fois, qu'est-ce qu'on va faire? On va afficher un TD. D'accord? باش نافيشي فيه قداش من TD plutôt TD واحد فوالا. دونك عندي TD عندي هنا الانديس باش يكون افيشي كيما شفتوا لهنا الانديس اللي هو هذا ال1 ولا ال2 ولا حاجه كيف هكا. بجنب الانديس باش نعمل كاز اخرى باش نحط فيها اسم الموا. شوفوا لهنا باش نستعمل اون سول بوكل. البوكل هي بيدها الفور هذيا اشاك فوا باش ناخذ الكولور دوبوي لو تابلو دي كولور وباش ناخذ الموا دوبوي لو تابلو دي موا. فهمنا؟
يا جماعة سي بون. Oui, monsieur, c'est bon. باهي دونك علاش توا هذا يرجع لهنا ويقف يوصل ل 3 ويقف يرجع للستار؟ دونك علاش؟ على خاطر عملت ان تيست لهنا قلت له اذا كان الاي تكون ديفيزيبل بار 3 دونك شو تعمل دون سو كا؟ تسكر التيار يعني باش تسكر الليني وتحل ليني جديده. داكور دونك كي نلقى لو اي il est divisible par 3 je fais un retour à la ligne في التابلو HTML. دونك نسكر التيار اللي تحلت لهنا ونعمل تيار جديد. وقتاش هذا؟ كل 3. Monsieur, وي البرينت والإيكو كيف نفس عندهم نفس الفونكسيون. سي لا ميم شوز. D'accord. البرينت والإيكو سي لا ميم شوز. واضحة الفكرة؟ Oui, monsieur. باهي. Une autre solution. Paste. Donc هذا le tableau نتاعي. Donc هذا le même exercice avec la boucle for each. D'accord. Donc for each. Donc نعمل la boucle for each. D'accord. Donc la syntaxe نتاع البوكل فور ايتش وكاو هذاك واش متبدل الباقي كله هو فيديو. سي بون. Oui, monsieur, c'est bon. Donc l'exercice 2. Donc l'exercice 2. L'exercice 2 عندي ou les donc on va supposer باش نخدموا على les semaines. Donc نجموا تخدموا على les jours les mois. شنو هو الاسامي؟ واحده اسامي نتاع الشهر والاخرى اسامي نتاع الايامات نتاع الجمعه. دونك لهنا في الاندكس نحطوا لو موا اون انجلي. داكور. دونك خلينا نعملوها هكا باش تبدا ليزيبل اكثر. الاندكس نحطوا الاسامي نتاع الشهر اون انجلي وفي لي فالور نحطوا الاسامي اون فرونسي. داكور. ومن بعد نعملوا اون بوكل بور فير لافيشاج. دونك نافيش لي فالور. دونك l'exécution de هذا qu'est-ce que ça donne? Deux. Voilà, donc تعطيني l'anglais والفرنسي. وهذا اللي دوموندي ولا لا؟ هذا المطلوب. الو الو. أي monsieur. شنو اللي ما فهمتوش فيه؟ نعاودوه ولا سافا؟ Ça va, monsieur. Ça va. différents exercices اللي عطيتكم باش تخدموهم. دونك تلقاوهم الكل بيان سور في ليسباس اللي حكينا عليه. دونك هنا عندنا باردون باهي. دونك وين هنا دونك تلقاو لي كوريجي الكل اللي كنت نحكي عليهم فك اللين اللي بعثته لكم من الاول بالكل. داكور. او هنا تلقاوها. دونك بارتي 2 تلقاو الكوريجي نتاع تي دي 1 تي دي 2 l'atelier les deux explications اللي عملناهم مع بعض. داكور.
الاكسبليكاسيون الاولى الكود اللي كتبناه موجود، حتى من بعد اذا كان باش تعاودوا تفرجوا في الفيديو ولا حاجه تلقاو لي كود تنجموا تتبعوا به. دونك اللين هذا عندكم نتخيل، باش نزيد نبعثه لكم الجماعه اللي ما عندهمش. Ben, c'est bon? On peut passer? Oui, monsieur. باهي برشا. Donc, ce qu'on va faire maintenant, c'est qu'on va voir une nouvelle chose. Donc, le include. Donc, ايش معناها require include؟ Donc, خلينا نسكروا هذا الكل، نسكروا les fichiers et on va créer 03 require. Donc, في require include, qu'est-ce qu'on a? On a شنو هما require include. Donc, souvent نستحقوا باش يكون عندنا الخدمه مقسمه في plusieurs fichiers، على خاطر نحطوا الخدمه الكل في فيشي واحد نجم من l'atelier هذايا. D'accord, donc on va prendre l'exercice 1 de l'atelier, l'exercice 2, allez-y. Donc, exercice 2 de l'atelier, donc on va le coller ici. L'exercice 2 de l'atelier interne, d'accord, donc شنو عندي la définition des tableaux مع بعضها ومن بعد عندي l'affichage. D'accord, supposons هل les tableaux هذوم الزوز نحب نخدم بهم في بلاصه اخرى. D'accord, عندي un autre fichier que je veux corriger. D'accord, ولا علاش كيفاش لحظه برك، je m'excuse, je vais prendre le fichier الاخر خير l'atelier 1 خاطر فيه deux solutions. D'accord, donc عندي l'exercice فيه deux solutions. عندي la définition des deux tableaux moi aux couleurs هي بيدها معاودها في les deux exercices. D'accord, donc moi ou couleur. Donc à chaque fois je fais la définition des deux tableaux. D'accord, هنا سميته moi، لهنا اسمه moi français. D'accord, وهنا سميته couleur وهنا سميته cell color. D'accord, mais finalement c'est les mêmes données اللي موجودين، قاعد نعاود نفس الكود هو بيدو قاعد يتعاود. دونك لا سوليسيون كما شفنا عملناها ولا كنت تتذكروش افيك جافا سكريبت، نخرجوا الكود اللي يتعاود في فيشي وحده ونعيطوا للفيشي هذاك بور لوتيليزي. تتذكروها لوتيليزاسيون هذه ولا لا؟ يا جماعه اي مسيو، كما الفيشي تتذكروا utilities. لوتيليزاسيون هذه ولا لا؟ كيما الفيشي يوتيليتيز يعطيك صح، في يوتيليتيز اللي استعملناها في الجي اس عملناه سي ان فيشي نحطه في التابلو وتعاودوا في دو فوا. علاش نقعد نعاود نكتب فيهم مرتين؟ دونك ليدي سي كوا؟ ليدي كون نخرجهم في ان فيشي سيباري. نجي لهنا باغ اكزومبل جو كري ان فيشي نسميه باغ اكزومبل tables.php. داكور، ونهزك اللي فيشي اللي تابلو هذو نحطهم في التابلو نتاع جديد. داكور، الفيشي tables. دونك شنو باش يولي عندي هنا؟ عندي فيشي فيه جوست لي تابلو. un fichier qui contient les tableaux. Donc نجم يخدموهم في فيشي اخر خاطر هو دو تابلو هذوك. دونك نجي لهنا نقول له راهو الفيشي هذا الى بزوان ريكواير داكور دان فيشي اسمه tables.php. نعطيه لو شومان منين باش نجيبه. دونك شفتوها بوان سلاش يعني موجود معاه فرد دوسيي. داكور، موجود معاه فرد نيفو بجنبه. دونك نعملوها بوان سلاش au même niveau
فما ان فيشي اسمه tables.php جيبو داكور دونك اي دو كو l'exercice 1 هذايا نورمالمون يلزمو يقعد يخدم بنفس الطريقه. نعاودو نحلوه مره كيفاش هي دي سي 21 2021 جو كخوا هكا اسمها. لا لا مش هذا. لا دونك بالفاصون ما يتبدل حتى شيء sauf que le type de déclaration بدلناه. واضحه الفكره؟ وي مسيو. باهي دونك اي دو كو الفيشي الاخر اللي هو لا دوزيام سوليوشن ينجم ما عادش يستعمل une nouvelle déclaration. D'accord? Donc il va utiliser la même déclaration. Donc هنا باش يستعمل require هو بيدو. Donc je نقول له اعطيني الفيشي اللي اسمه tables. Donc juste حاجه واحده لازم نبدل الاسامي نتاع لي تابلو. دونك موا فرونسي تولي اسمها موا هكا هو وسيل كولر باش تولي اسمها لا سي تو. دونك هنا جي غاني البارتي نتاع الديكلاراسيون ولات موجوده مره برك ونعيط لها في برشا بلايص. واضحه الفكره؟ واضحة مسيو. بيان سور هنا نجم نستعمل require كما نجم نستعمل l'include. دونك زوز صحاح. دونك require يخدموا بنفس الطريقه. داكور utiliser c'est correct et ça marche. D'accord? Donc شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم c'est que lorsque j'utilise include ويبدا فما une erreur في الفيشير tables.php يبدا فما un problème في الفيشير tables.php l'include ما توقفش l'exécution تعدي الفيشير تتعدى الفيشير اللي من بعده c'est-à-dire الكود هذا اللي بعد l'erreur il sera exécuté. D'accord? Par contre, require, إذا كان تلقى un problème في الفيشير tables.php, elle va arrêter l'exécution. واضح؟ C'est bon؟ اي مسيو وقتاش Oui, نستعملوا c'est bon. الانكلود ووقتاش نستعملوا الريكواير؟ معناها كيفاش نختاروا شنو هي اللي نستعملوها؟ كيفاش صابرين؟ كيفاش نختاروا وقتاش نستعملوا الريكواير تخدم بهم وقتاش زوز كيف هذه c'est la seule différence. اي la seule différence يا صابرين هذه كونه الريكواير كي تبدا فما ان بروبليم توقف ليكزيكسيون. الانكلود كي يبدا فما ان بروبليم ما توقف الانكلوزيون. هذه حاجه هي باش تصير اخر حاجه يعني بعد ما نكمل نعمل كل شيء باش نعيط من include الافيشاج من بعد. داكوغ مي باغ كونطخ في الكا كيما هذا باش نعيط للفيشيي ومن بعد باش نعمل التريتمون دو بريفيرونس نستعمل الريكواير في الكا هذا. دونك دون سو كا دو بريفيرونس جوتيليز لو ريكواير. داكوغ واضح. داكوغ دونك لهنا ايديالمون نستعمل الريكواير علاش؟ على خاطر عندي ان تريتمون باش نعملو من بعد. داكوغ اون كاو فما ان بروبليم لهنا التريتمون هذا ما يلزموش يصير. علاش؟ على خاطر هذا ديجا فيه ان بروبليم والتريتمون نتاعي مربوط بالفيشي هكا. داكوغ دونك اون كا ديرور يخرج لي ليرور ويقف. داكوغ مي باغ كونطخ l'include اون كا ديرور شو باش تعمل؟
باش تخرج لي ليغور وباش تكمل تعمل اكزيكيوشن، يعني ليغور باش تولي 20000 ليغور. داكوغ. شوفوا راهو الانكلود والريكواير ما يستعملوش بركه لي فيشي بي اتش بي، راه يستعمل بارتي كيما هكا اللي فيها جوست ان افيشاج، يعني نجم نعمل افيشاج دو نوت باغ اكزومبل. D'accord. Donc, إذا كان عندي une partie HTML, un template HTML, je peux l'appeler. نعمل له include. يعني par exemple نعطيكم فاش نجموا تستحقوا لها. عندك un navbar باش يتعاود في الفيشيه الكل. D'accord. un navbar généralement تلقاه موجود في لي باج الكل. هكا ولا لا؟ au lieu que le navbar نقعد نعاود فيه à chaque fois. D'accord. je fais نخرجه في فيشيه وحده ومن بعد نعمل include نتاع النافبار في لي فيشي الاخرين. دونك البارتي نتاع الكود هيك تاع النافبار نولي نجيبها في البلاصه نتاعها. داكوغ فهمتوني ولا لا؟ وي مسيو. دونك ريكواير l'include فما une autre syntaxe اللي هي once include once. داكوغ. دونك بالنسبه للريكواير once والinclude once، دونك نقول له once مره واحده يعني. داكوغ. دونك هذه باش il va faire l'exécution. لهنا شفت l'include والinclude once باش يخدموا بنفس الطريقه، مش باش يبدل حتى شيء. داكوغ. بالنسبه للinclude once باش تعمل une petite vérification. الفيشيه هذايا اللي صارت له ما صارتلوش انكلود قبل. داكوغ. اذا كان لقى صارت له انكلود قبل ما يعمل، يعني شفتوا تو في الكا هذا الانكلود ما تصيرش مرتين، خاطر وقت اللي يجي الانكلود وانس باش مش باش يزيدوا. بار كونتر انكلود تعاود تزيدوا ما يهمهاش. فهمتوني ولا لا؟ مش تنجم تعاودها لنا هذه؟ باهي. لازمنا نعمل ان اكزامبل باش تفهموني. دونك هذايا الريكواير والانكلود خليهم هكا. الان تفهمنا فيه. نيو فولدر. فولدر جديد. اكزامبل 2. Exemple 1. Bref, l'exemple 2, regardez bien qu'est-ce qu'on va faire. On va créer un fichier je نسميه index.php. Je vais نحط فيه الكود PHP بتاعنا. D'accord. Welcome to PHP. سي نورمالمون تصويرة حابسة، مش عارف كان عندي ولا الناس الكل. Donc كيفاش سامحني؟ ما سمعتكش. البارتاج نورمالمون حابس، يعني ماناش نشوفه في الاكران تاعي، مش عارف كان عندي ولا حتى جماعة الأخرين. الناس الكل ولا هو برك؟ لأن عندي سافا يمشي للبارتاج. اي دونك كونيكسيون ابارامون من عندك انت. باهي مسيو باش نخرج نرجع. باهي. دونك هنا شنو عندنا في الفيشي هذا؟ une partie header
section et une partie footer. في الهيدر on va supposer اللي باش تكون عندنا un costo 3LI donc LI الاولانيه supposons هذه الناف بار نتاعنا donc home contact ou about par exemple. Pour le footer, on va mettre par exemple copy right. C'est bizarre. Par exemple, là, on va la mettre dans un paragraphe. Ben. Donc, là, c'est la page index. On a une nouvelle page. On va la créer. File, je ne sais pas, par exemple, l'index, c'est la page contact.php. D'accord. On a c'est la page contact. وهنا عندنا en H1 c'est la page contact. Donc de la même façon, donc là ça va être la page about. Pour l'index, on va ajouter à le lien interne un A href يهزني هذا يهز للاندكس. هذا يهز لل contact. وهذا يهز للاباوت. به donc هنا عندنا H1 welcome page. welcome page. به خلينا نشوفوا هذا شنو عطانا. donc نرجع لهنا. exemple 2 الويلكم بيج نتاعنا. داكور جوست حاجه واحده سامحوني جو ميكسكوز j'ai oublié de le faire في البلاصه الاخرى. donc نعمل هكا لهنا باش نعملو هكا فوالا. donc كيف لهنا ويندوز في نعملو هكا. به ماهوش يبدل حتى شيء. donc عندي la barre de navigation nav bar نتاعي le contenu de la page ou le footer. d'accord donc كي نمشي الكونتاكت كيف واضحين حتى لتو؟ سي بون؟ Oui, monsieur. دونك الكونتينيو سي كو فما دي بارتي قاعدين يتعاودوا اللي هما شنو هما؟ عندي الهيدر الناف بار اللي موجوده في الهيدر هي بيدها، الفوتر هو بيدو، جوست قاعد نبدل في الكونتينيو في السكشن اشاك فوا. داكور دونك اشاك فوا قاعد نخدم فيها هي بيدها. باهي
دونك ليدي سي كوا ليدي كنخرج الهيدر هذايا في فيشي وحده ونولي نعيطو باش ما نقعدش اشاك فوا في اللاي اوت هذايا جو في كريي ان نوفو فيشي باش نسميه header.html داكوغ دونك شنو باش نحط فيه الهيدر.html باش نحط الهيدر نتاع الباج نتاعي peut-être juste le code نتاع الهيدر دوكا هو فيشي نتاع الفوتر دونك في اللاي اوت نيو footer.html دونك علاش html مش PHP لان سي ان كونتوني كان جا فيه كونتوني ديناميك نحطوه PHP دونك ما يقلقش PHP HTML سي لا ميم شوز دونك الباج نتاعي اللي قاعد نخدم عليها الاباوت نحى منها الهيدر والفوتر مي باغ كونطخ دونك نجي نقولوا لهنا داكوغ نجيب لي موجود في الدوسيي هيدر داكوغ وفي البارتي هذيا باش نجيب الفوتر داكوغ دونك عندي الهيدر والفوتر موجودين في دي فيشي اخرين نجيبهم دونك لهنا في الباج about je vais avoir exactement le même affichage ما تبدل حتى شيء les deux fichiers ont les mêmes choses لهنا donc في l'index au lieu d'écrire tout ceci je نقول له اعطيني pardon وين هو هذا voilà donc au lieu d'écrire الهيدر هذا الكل je نقول له اعطيني الهيدر نحطه لهنا au lieu de ce footer là je نقول له اعطيني le footer donc la même chose au niveau de la page contact je vais remplacer tout ce header par ce code là par ce code là مقسوم على plusieurs fichiers d'accord donc هنا استعملت bien sûr des fichiers HTML كان جاء un code PHP كما شفنا في l'exemple 1 راهو كانت l'inclusion صارت بنفس الطريقه فهمنا ولا لا واضح وي مش واضح باهي هنا supposons باش نحط الهيدر مرتين في الفوق والوطء d'accord donc dans ce cas automatiquement باش يتعاود الهيدر deux fois نستعمل include once pour afficher le même fichier donc شفتوا كي استعملت include pour le même fichier نفس الفيشي هو بيدو supposons غلطت انا فيشي عيط له مرتين كي نستعمل include ما يهمهاش include سي هو معيط له مرتين d'accord par contre include once donc qu'est-ce qu'elle va faire include once باش تلوج تلقى الفيشي صارت له include قبل دونك ماهيش باش تعيط له على خاطر صارت له include قبل واضحه الفكره دونك اوكي include once ما عادش يصير له افيشاج علاش خاطر ديجا عملنا له include الفيشي سي بون وي سي بون واضحه على دي include و require دونك لازم نفرقوا بين زوج حاجات لهنا الديفيرونس بين include و require واضحه include و require واضحه الديفيرونس بيناتهم وي مسيو سي باهي والinclude once والrequire once واضحه سامحني مش الinclude once والrequire once الديفيرونس بينهم هي بينها بين
اسكو واضحه الديفيرونس بيناتهم؟ الانكلود والانكلود وانس واضحه الديفيرونس بيناتهم؟ وين شو واضحة؟ باهي برشا. دونك هادم سي الانكلود والريكواير. دونك انكلود باهي. دونك لو كود كالعادة تلقاوه On va passer à autre chose. D'accord? Si vous permettez, bien sûr. إذا كان ما فماش دي questions اللي شفناها حتى لتوا. C'est bon يا جماعة؟ Oui. On va passer à voir des formulaires. Les formulaires. كيفاش نخدموا باللي formulaires في البي اتش بي. دونك بالنسبة لللونجاج بالنسبة للي formulaires حاجة مهمة برشا في اللونجاج بي اتش بي وفي الويب بصفة عامة. D'accord? علاش؟ على خاطر les formulaires c'est le seul moyen pour communiquer avec les utilisateurs. D'accord? عندك utilisateur ويب ولا نتاع سيت ويب، عندك طريقه واحده باش تنجم تكومونيكي معاهم وتاخذ من عندهم لي دوني، هي الفورمولير. تعمل له فورمولير باش تاخذ من عنده لي زانفورماسيون. ما فماش ان اوتر مويان باش تاخذ من عنده لو مويان لي زانفورماسيون اترافير لابليكاسيون تاعك. داكور؟ هذاك علاش مهم ياسر كوننا نركزوا على لي فورمولير. دونك اون فا كريي notre premier formulaire. Donc je نسميوه login form. C'est un formulaire اللي نعملوا به authentification. D'accord? Donc je vais utiliser Bootstrap en faisant l'exercice هذايا. D'accord? Donc get bootstrap.com. get started. بالنسبه للجماعه اللي ما قراوش عندي، ما نعرفش اسكو عندكم فكره على بوتستراب والا لا؟ بون حط في بالي اللي قريتوا بوتستراب جو كخوا. فسروا لي شكون يعرف شكون ما يعرفش، شكون قرا شكون ما قراش، خليني نعرف. وي مسيو عندنا فكرة صغيرة. عندكم فكره؟ باهي رائد. لي زوتر شكون يعرف شكون ما يعرفش؟ فون فرونسي تكونوا تعرفوا راهو. نعم فكرة صغيرة مشو فكره صغيره. سوي بلو بريسي، تعملوا زي خلينا نفهم ايش معناها فكره صغيره. سامحني مشي ما فهمتكش، الصوت متقطع. ايش معناها فكره صغيره؟ شنو تقصدوا فكره صغيره؟ يعني مشي ما استعملناهوش هكا توسعنا فيه ولا حاجة. جوست الفكره هذه ولا قداش كبر؟ تعرفوا تستعملوه au qui n'a jamais utilisé Bootstrap؟ شكون لهنا حتى مرة استعمل Bootstrap؟ أنا مشي أميمة. لا بلو كوراجوز. شكون آخر مع أميمة؟ شكون تكلم؟ أنا مشي إيناس. إيناس. يعني فما شكون ما يعرفش. Bootstrap c'est un framework نتاع CSS. اش معنى فريمورك نتاع CSS؟ يعني تلقى فيه دي كلاس حاضرين تستعملهم وهما يعطيوك ميزون فورم حاضره. واضحين حتى لدو؟
lieu que تقعد تكتب انت في الميزون فورم تاع السي اس اس نتاعك تقعد تكتب في الكود سي اس اس بور ميتر اون فورم هما فيه حاجات حاضرين دي كلاس حاضرين فيه دي فيشي سي اس اس حاضرين بيان سور تستعملهم هذوما يعطيوك دي كلاس حاضرين تستعملهم يعملوا لك اون ميزون فورم واضحين حتى لتو c'est-à-dire au lieu que نقعد نكتب في السي اس اس نتاعي الكل وحدي داكور نستعمل البوتستراب هذه البيبليوتيك هذه وهي تعطيني لي ميزون فورم حاضره داكور كيفاش نستعملها هالبيبليوتيك دونك نمشيو للسيت اوفيسيال git bootstrap.com هنا يقول لك build fast responsive sites with bootstrap واش عندنا فيه دونك نمشيو للبوطون هذه get started ما نعرفش اذا كان الافيشاج قاعد يجي فرد وقت والا لا خاطر في العاده يبدا فما ان ديكالاج دونك نمشيو get started قاعدين نشوفوا فيها دونك في الجيت ستارتد يعطيني اسهل طريقه ديماغاج رابيد باش نخدم البوتستراب عيط لهم دوبوي انترنت سكون ابيل سي دي ان داكور دونك نعيط للفيشي سي اس اس نتاع البوتستراب اترافير سي اس اس دونك هذه سي لا باليز لينك ونستعمل الباليز لينك بور لي لو فيشي سي اس اس هكا ولا دونك لينك هاشريف ونعطيه لو لين نتاع لو فيشي سي اس اس دوبوي ان سيت انترنت هذايا السيت يهزني للفيشي سي اس اس داكور يعني كان جي تو جو كوبي سيت يو ار ال لا ونمشي نحلها في النافيغاتور باش تهزني الان فيشي سي اس اس مكتوب شفتوه لو كود سي اس اس هذا الكود سورس نتاع البوتستراب واضحين حتى التو باهي دونك هالكود هذا نتاع السي اس اس هو اللي باش جو في كوبيي لو لين هذا وباش نحطه في الباج نتاعي دونك نجي في الباج نتاعي اي جو في كوبيي لو لين دونك توا الباج هذه تولي تقبل السي اس اس تقبل باردون البوتستراب باهي انا شنو باش نعمل توا ماني باش نعمل ان فورمولير هكا ولا دونك نجي في الدوكيومونطاسيون على فورمز دونك لا دوكيومونطاسيون elle est en anglais bien sûr bon نلوج على les possibles formulaires avec نسميها الحل bon هاو عطاني un exemple تاع une mise en forme بالبوتستراب d'accord وهذا الكود نتاعها شفتوا l'exemple qui est on est en train de voir هذا ايميل وباسورد هذا الكود نتاعو فهمنا دونك الكود هذا نهزو في الباج نتاعي داكور شنو هو فيه الكود هذا لا فاصون كيفاش نعمل en forme je mets en forme un formulaire avec Bootstrap pour mettre en forme un formulaire avec Bootstrap شنو يقول لي نقرا الكود تعمل un div pour chaque label input كل لابيل وين فيها داكور سي اون كلاس بريديفيني في بوتستراب شنو تعمل هذه الكلاس هذه تعمل مارجن باتون ام بي بور دير اون مارج اون با مارجن باتون 3 بيكسل هذه تقول القائل منين جبتها انا هذه خاطر انا نعرفها اما هو هذا شنو يقصد به داكور اون مارج اون با مارجن باتون داكور ماكش اوبليجي تحفظهم انت ياه باهي ومن بعد شو يقول لي بور لو لابيل يعطيه يقول لي لازمك تعطيه الكلاس فورم لا داكور انبوت كنترول داكور هذه اش عندكم فيها الديف هذه اون با با ليوتيليزي باش نفسخوها داكوردو دونك يقول لي بور شاك لابيل انبوت نستعملوا ديف ام بي 3 باش يعمل ان اسباس من اللوطه دونك شوفوا لهنا فما اسباس بين
الايميل بين الايميل والباسورد. داكور؟ دونك ديما تلقى ان اسباس بيناتهم شي فرق بيناتهم. داكور؟ دونك نعملها للديف، الكلاس الثانيه نعملها لللابيل، والكلاس الثالثه نعملها للانبوت. دونك 3 كلاس الانبوت نعملوهم بالفاصون هذه. داكور؟ دونك الديف الثالثه هذه باش نحيها مانيش نستعملها، نخليوها هكا. داكور؟ دونك هذا باش يقول لي هي هذه دونك نحيتها. دونك باش نخلي ايميل ادريس وليني هذه كيف نحيتها. داكورد ولا؟ باه نجيو للبوطون تاو. البوطون يقول لي تعطيه كلاس BTN جبتها كالعاده نرجعوا للدوكيومونطاسيون نقول له راه عندي ان بوتن. دونك شفتوا لي بوتنز يقول لك راه عندك البوطون تنجم تلونه بالازرق بالجري بالاخضر بالاحمر انسي دو سوي. دونك هذوما لي ديفيرونت كولور وهذوم لي كود نتاعهم. شفتوها BTN برايمري تلون لي البوطون بالازرق، BTN سيكوندري لونها لي بالجري، سكسيس لونها لي بالاخضر، دينجر لونها لي بالاحمر انسي دو سويت. دونك هذوما دي كلاس حاضرين باش نزينوا بهم لي بوطون. واضحين حتى لتو؟ سي بون؟ وي مسيو واضح. لا سورتو جماعه اللي ما يعرفوش بوت ستراب اللي قالوا اون جامي يوتيليزي بوت ستراب. سي بون؟ البرانسيب الفكره العامه واضحه؟ اي واضح. دونك هذا بيان سور شنو يعمل؟ يربحني في برشا وقت. دونك كيما توا انا ان فورمulaire rapidement je l'ai créé. D'accord, je l'ai créé rapidement. Donc on va afficher le formulaire هذا نشوفوا شنو يعطي. دونك باش نرجعوا للبروجي نتاعنا. دونك باش يكون عندي quatrièmement les formulaires. l'exemple تاعي شنو هذا؟ دونك هذيا خاطيه الواحد. داكور؟ شفتوا كيفاش الايميل والباسورد جايين لاصقين على جناب ولاصقين من الفوق. دونك ياخذوا لا لارجور ولوتور نتاع الباج كامله. دونك كيفاش نعملها الحكايه هذه؟ دونك نجي avec الكلاس container. فما اون كلاس في البوت ستراب اسمها container. شنو تعمل الكلاس container؟ دونك حطيت الفورمulaire في وسط الديف افيك تو. اذا كان جو في اكtualiser تشوفوا كيفاش الباج على جناب يولي فيها ديمارش. شفتوها؟ دونك انساو لو كونتوني هذا ايش عندكم فيه. واضحه حتى تو؟ سي بون؟ وي مسيو. نجم pour faire de la marge من الفوق ومن اللوطه je vais ajouter un padding, d'accord, sur l'axe des Y, donc PY sur l'axe des Y يعني verticalement de 4 pixels. Je نزيد un padding de 4 pixels à l'axe des Y. Donc lorsque je vais actualiser ايميل ادريس من الفوق ما عادش باش تكون لاصقه باش تهبط شوي. شفناها؟ C'est bon? Oui, monsieur, c'est bon. Donc, rapidement comment on utilise Bootstrap. Donc, je vais l'utiliser dorénavant برشا مرات. وانتم نشجعكم باش تحاولوا تستعملوه au maximum pour vous habituer عليه يربحكم في برشا وقت. D'accord? Donc, on a créé le formulaire. D'accord? Create. Donc, le formulaire, l'objectif derrière la création du formulaire, c'est d'envoyer les données et les fichiers de l'utilisateur. Un formulaire qui m'a l'objectif, c'est de récupérer ce que l'utilisateur كتب. Donc, في الكا هذا
l'utilisateur باش يعمر الفورمulaire نتاعو et il va cliquer sur le bouton. Donc je شوفوا avec l'utilisateur. خاطر l'utilisateur باش يكتب في النافيغاتور في الفرونت في الكوتي كليون واحنا توا قاعدين on développe côté. Lorsque l'utilisateur il va faire le clic sur le bouton لازمني انا au serveur je récupère اللي كتبوا l'utilisateur اللي هما l'email والباسورد. D'accord. Donc, je nomme les mécanismes avec PHP qui vont me permettre de récupérer les données هذوم. Donc, أول حاجة, donc, on a 3 paramètres les new file, je نسميوه readme.md. أول انفورماسيون مهمة لازم تكون موجودة في الفورمولير باش نجم نخدم به في البي اتش بي هو يكون عندي ان بوتون سبميت. ان بوتون سبميت علاش؟ على خاطر لازم يكون عندي ان بوتون باش نبعث به. لو بوتون سبميت الدور نتاعو يكون يبعث لي دوني. داكوردو. دونك نجي لهنا عندنا باردون. Donc, paramétrer un formulaire pour l'utiliser en PHP. Ben, donc, paramètre 1, اللي لازم يكون موجود. Donc, paramètre 1 اللي لازم يكون موجود. شنو هو البارامتر؟ لازم on doit ajouter un bouton de type submit. هذايا أول paramètre. D'accord. On doit avoir un bouton de type submit. الشيء هذا من بعد تلقاوه الافيشاج نتاعو هكا. كان تحبوا نهار تنوريكم كيفاش تعملوا لي فيشي هذا. به هذا لو بارامتر الاولاني. دونك ان فورمulaire لازم يكون فيه ان انبوت دو تيب submit. سي لو بارامتر numéro 1. علاش؟ على خاطر lorsque l'utilisateur il va cliquer sur ce bouton, le formulaire il va envoyer les données. Donc l'envoi يصير à travers le bouton هذا. واضحين حتى تو؟ واضحين. به le deuxième paramètre هو اللي باش يقول لي لشكون باش نبعث. دونك هذايا باش يبعث لا كيستيون كي سوبوز لشكون وين باش نبعث لي دوني. دونك لانفورماسيون هذيا نلقاوها في ان بارامتر اسمه اكشن نزيدوه في الباليز فورم. au niveau de la balise ouvrante form يكون عندي ان بارامتر اسمه اكشن نحط فيه l'URL اللي باش نبعث لها لي دوني. l'URL نتاع الباج اللي باش نبعث لها لي دوني تكون موجوده في البارامتر اكشن. داكور. نجي نقولوا لهنا باغ اكزومبل راني باش نبعث لي بارامتر لي دوني هذوما اللي باش يكتبهم ليوتيليزاتور الان فيشيي اسمه traitement.php. لو فيشيي هذا هو لو فيشيي اللي كي فا ريسيفوار لي دوني اللي باش يكتبهم ليوتيليزاتور. سي بون حتى Oui, monsieur, c'est bon. Allô. Donc, on a le paramètre 2. On doit ajouter une propriété action. C'est pas une propriété, c'est un attribut HTML. Un attribut
la balise ouvrante de l'élément input, forme, pardon, à l'élément forme. Okay. Ayant comme valeur le nom du fichier qui va recevoir les données. D'accord. هذا بالنسبة للبارامتر الثاني. واضح؟ دونك الفورم يكون عنده اكشن لوين باش نبعث لي دوني. سي بون. البارامتر الثالث كيفاش باش نبعث. قلنا وقتاش باش نبعث avec le bouton submit. باش نبعث je dois définir لهنا une méthode. La méthode est اما باش تكون get ou bien post. On a deux méthodes d'envoi, soit la méthode get, soit la méthode post. D'accord. Donc هذه manière comment je vais envoyer. L'envoi يصير بزوج طرق, يا اما بالget ولا بالpost. تنشوفوا من بعد la différence بيناتهم. D'accord. Donc le troisième paramètre très important هو la méthode avec laquelle j'envoie. D'accord. Donc نجي لهنا, je vais ajouter, je copie ce code. Donc je vais dupliquer le code هذا. Donc c'est le paramètre 3. On doit ajouter un attribut method, la balise ouvrante de l'élément forme, ayant la méthode utilisée pour l'envoi des données. L'envoi des données. D'accord. Donc هذا est le troisième paramètre. واضحين هكا؟ يا جماعة c'est bon. يا جماعة c'est bon إلا لا كلموني. C'est bon, monsieur. Ben. Donc شفنا trois paramètres. Le bouton submit, l'action ou le méthode. Le quatrième paramètre هو باش نبعث. اللي باش نبعثه هو اللي باش يكتبوا l'utilisateur في les inputs. D'accord. اللي باش يكتبوا l'utilisateur في les inputs هو اللي باش يصير له l'envoi. هذاك input باش نبعثه نعطيه un name. لازمني نعطي un name pour chaque input. دونك شفتوهم les inputs هذم هكا كيما مكتوبين قدامكم تو. دونك ما فيهمش لا propriété name. عندهم التايب, لا كلاس. دونك هذم PHP ما نجمش يبعثوا على خاطر ما عندهمش ان نيم. الايدي نخدموا به في الفرونت. داكور. في الباك البي اتش بي يخدم افيك لا بروبريتي نيم, ما يخدمش افيك الايدي. داكور. دونك on doit ajouter une اللي هي النيم. باش نجي نقول له راهو كل انبوت من لي انبوت هذم باش يكون عنده ان نيم. هذا هو باسورد. دونك لو نيم il se comme النيم نتاع الانبوت. سي بون. سي بون يا جماعه. Donc, le quatrième paramètre. Donc, paramètre 4, on doit ajouter un attribut
name input pour qu'il soit ayant comme valeur un nom unique, servira à identifier l'input. D'accord? Donc, nous un exemple de ta code. Je vais prendre l'exemple الكلاس والاي دي ونسحقوا لهم في هنا حشنا باللي به الفايده اللي هو التايب والنيم. D'accord? Donc, c'est le quatrième paramètre. Donc, les quatre paramètres essentiels chez نجم PHP يبعث les données اللي يكتبهم l'utilisateur. Le bouton submit هو اللي lorsque l'utilisateur il va cliquer sur ce bouton on va envoyer les données. وين باش نبعثوا les données؟ باش نبعثوهم للاسم الموجود في الاكشن. Avec quelle méthode? Avec la méthode post exactement, on va envoyer les inputs اللي عندهم ديني. D'accord? Oui, monsieur. Ben. Donc, c'est le paramétrage du formulaire. Ben. Donc, نقصنا le fichier traitement.php. D'accord? Le fichier traitement.php اللي باش يقبل لي ديو PHP. Ce fichier là باش نحطوا فيه نحلوا فيه juste le PHP. D'accord? باش نشوفوا توا كيفاش نقبلوا les données. شفنا كيفاش données. Ben. Donc l'envoi des données كيفاش يصير؟ Donc l'envoi des données كيفاش يصير؟ la réception pardon. Donc احنا la méthode à laquelle envoyer, c'est la méthode. La réception تصير à travers une variable prédéfinie في PHP اسمها post. الفاريابل هذه تسمى une variable super globale في PHP. Donc في PHP فما des variables يسميوا variables super global كلهم يبداو بالاندرسكور والاسم نتاعهم ماجيسكول. Ce sont des variables prédéfinies. Donc هنا شفنا اول وحده تو اللي هي البوست. نشوفوا البقيه الاخرين. D'accord? Donc post c'est une variable prédéfinie في PHP اللي تكون موجوده وديكلاري في اي فيشيي n'importe quel fichier PHP تلقاها موجوده فيه. D'accord? التيب نتاع الفاريابل هذه c'est quoi? C'est un tableau associatif. C'est un tableau associatif. شنو الدور نتاعها الفاريابل هذه دولار des données avec la méthode post هي تقبلهم. واضح؟ lorsque un fichier يبعث des données للفيشي اخر avec la méthode post les données تلقاهم موجودين في وسط التابلو هيك. الدور نتاعها الريسبسيون لي دوني اللي يتبعثوا بالميثود بوست. فهمنا؟ Donc احنا qu'est-ce qu'on va faire avec cette méthode? On va faire un var dump. وقت اللي يصير l'envoi باش نقول له اعطيني شنو فيها البوست. شفناها الvar dump قبيله تعطيك التيب نتاع الفاريابل وتعطيك الكونتوني نتاعها. سي بون؟ الو Oui, monsieur, c'est bon. Ben. Donc, on va voir l'exécution. Donc, je vais taper mon adresse mail. Le password. D'accord. Et je vais cliquer sur Submit. Bon, j'actualise قبل لا على خاطر عملت des modifications على الفيشير هذا.
D'accord? Donc, je vais taper mon adresse mail, mon password, d'accord? Donc, هذا البوطون البارامتر الاولاني اذا كان نكليك عليه باش يبعث لي دوني اللي تكتبوا في لي انبوت الفيشير traitement.php avec la méthode post. Donc, نقدر نكليكي يهزني اوتوماتيكمون للفيشير traitement.php. شوفوا في اليو ار ال من الفوق دونك هاكا هزني لي traitement.php ديريكتومون هاي. داكور؟ الكود اللي يجي للفيشير هذايا باش نعملوا فاردامب نتاع البوست. يقول لي البوست راهو سي ان ري سي ان تابلو. داكور؟ شنو فيه التابلو هذايا؟ فيه دو زيليمون. ليليمون الاولاني لانديس نتاعو ايميل فيه اون شين دو كاركتير اللي هي هذه، وليليمون الثاني اسمه باسورد لانديس نتاعو باسورد فيه كيف اون شين دو كاركتير اللي هي هذه. سي بون؟ Oui, c'est bon, monsieur. باهي. الايميل هذه منين جابها؟ شكون يقول لي ترى؟ كلمة ايميل من نايم متاع هذه الانبوت monsieur. كلمة باسورد صح النيم نتاع لي زينبوت اللي استعملناه. دونك النيم نتاع لي زينبوت اللي استعملناهم هو اللي افيشيها لي شنو هي الفاليو اللي كتبها ليوتيليزاتور. شوفوا معايا لهنا. دونك باش نحي الباسورد باغ اكزومبل باش نحي له النيم باش نحي النيم نتاع الانبوت اللي اسمه باسورد اي جو في ريفير لا ميم شوز. les données الباسورد نحيت له النيم نتاعو. دونك لوغسك جو في سبميت ما يتبعثش. دونك لازم ان انبوت باش يتبعث اوبليغاتوارمون لازم يكون عنده ان نيم سينو ما يبعثوش. سي بون؟ واضحه الفكره؟ Oui. traitement.php عندي فيه دولار تحب عليه تو بالدولار بوست جو بو فير ان افيشاج ولا جو بو فير سكو جو فو. داكور؟ باش يكون فما هو جينيرالمون في الكا هذايا باش يكون فما ان تريتمون مع البارتي باز دو دوني واحد هذايا اون فا اللي لو برانسيب ولو ميكانيزم الي كلير. كيفاش نبعث دي دوني من باج لباج. داكور؟ عندي دي دوني في فورمولير موجودين في باج كيفاش نبعثهم من باج اخرى. اسكو سي بون؟ Oui, c'est bon, monsieur. يا جماعه اسكو سي بون؟ C'est bon, monsieur. Ben. Une dernière chose et on finit avec ça. نوريها راهي قرست في الليزات. دونك عندنا لا ميثود get باش نبدلوا تو نشوفوا الميثود get كيفاش تخدم. داكور؟ اذا كان بعثت افيك لا ميثود get باش نقبل بالبوست باش نقبل بالجيت. هذه جو بونس سي كلير. دونك بعثت بالبوست نقبل بالبوست بعثت بالجيت نقبل بالجيت. لا ديفيرونس سي كوا تو؟ دونك باش نرجع لهنا الفورمولير نتاعي. دونك جو في اكtualiser باش ياخذ ياخذ عندي l'adresse mail وعندي الباسورد. lorsque je vais cliquer submit je vais avoir exactement la même chose. donc get les données اللي بعثهم كي نخدم بالجيت تلقاهم افيشي في اليو ار ال. داكور؟ يتبعثوا ديسكريتمون في وسط كي نخدم بالجيت لي دوني يتبعثوا في اليو ار ال نتاع الريكويست نتاعي.
كي نخدم بالبوست يتبعثوا في البادي تاع اليو ار ال ils ne sont pas visibles مش معناها راهو سيكوريزي لا ils ne sont pas visibles وكاو c'est clair يا جماعه est-ce que c'est Oui, monsieur, c'est clair. clair séquence entre get donc قول قايل donc ديما يقولوا les étudiants البوست خير البوست خير في حاجات والجيت خير في حاجات فما حاجات ما تنجم كان بالجيت وفما حاجات اللي تنجم بالبوست ولا بالجيت اما تخدمهم بالبوست خير ديسكريتمون البوست خير على خاطر التاي اكبر شنو قلت لي تقوى كيما شنو يا مشي نجمو نخدمو كان بالجيت ماتوغمون عليك ما تنجم تخدم كان بالجيت تجيو معنا لي زيكزامبل داكور دونك دي نذكرك كي ناخذوا للكا هذايا نذكرك اللي ما تنجم تخدم كان بالجيت السيتوياسيون اللي باش نحطك فيها داكور دونك ماشي on va vous mettre dans une situation ما تنجم تحلها الا ما تكون تخدم بالجيت داكور واضحين يا جماعه Oui, monsieur. J'espère que ça va حتى لتو دونك احنا تو ما عملناش افيشاج جوست عدينا لي دوني وقبلنا دونك بيان سور احنا لهنا لو تريتمون كون va faire ينجم يديفير على حسب البزوان احنا اون فا ساريتي ايسي جوست هنا قبلنا لي دوني من بعد الافيشاج ينجم يكون باي طريقه داكور ماهوش مشكل الافيشاج اون فا le principe est clair. Donc pour la prochaine fois, on a un petit exercice. تحضروا تنبعث لكم لي لونسي كالعاده على تيمز داكور دونك دو بتيت exercice ولا ان exercice pour appliquer هذا نفس اللي كنت نخدم فيه انا تو على لوجين وباسورد باش تخدموا بحاجه اخرى داكور دونك باش يكون فما ان سيليكت جو كخوا ولا حاجه كيف هكا pour voir comment vous allez réagir avec l'input HTML d'accord mais sinon c'est le même mécanisme on va essayer de le faire d'accord d'où ما نعرفش إذا كان عندكم des questions avant de terminer la séance. Est-ce que vous avez des questions? Ben. Donc, je suppose que tout va bien. Donc, en cas où vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter. عندكم l'enregistrement تاع السيونس كالعادة نبعثه لكم. عندكم l'espace de cours على المودل تلقاو فيه كل شيء. وعندنا Teams au cas où vous voulez me contacter. Voilà, donc ça sera tout pour aujourd'hui. Donc, كالعادة نبعث لكم l'exercice على Teams. On se